السلام عليكم المشاهدين المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ عواشر مبروكه ورمضان مبارك، وتبارك الله عليكم على المشاهدة وعلى تكتبوا لي في commentaire زوين بحالكم، لا يخطيكم عليا، والله يرحم لكم الوالدين، وشكرا لكم. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وبارطاجيوه، طلع لي قناتي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يخلي لكم صحيحتكم، الله لا يخطيكم. بنتي راه ما كتحملنيش نقولها لكم هي المتابعين ديالي العزاز الغاليين. المهم بغيتكم تتبعوا لي الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، شكرا لكم. اليوم ان شاء الله على بركة الله مشاهدين، اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم السمن اللي صايبت شحال هادي وحطيته. اليوم ان شاء الله على بركة الله راه غادي نعمرو في الطاسات. يعني هانتوما الله على ريحه كبيرة، الله ورانا بعت منه المشاهدين. شوف تبارك الله شحال بعت منه. غادي نوض غادي كنعمر كنبيع للناس، ما نقولش لكم تبارك الله الزبدة كي دايرة. هانتوما بسم الله. هو السمن اللي كنت شاركت معاكم يا المشاهدين زوينين. هانتوما السمن كي داير، ما كندير فيه حتى شي حاجة، انا غير الماء والملحه. ولا عندك شي بصمة في يديك وعندك شي بنه، راه تبارك الله السمن راه كيطلع. هانتوما المشاهدين هذا رانا بعت منه السطل تبارك الله ما شاء الله. واليوم غادي ان شاء الله نعمرو في الطاسات، ندير الكيلو وندير نص كيلو حتى الرابعة. ما غنديرش، ما لقيتش خدت هاد الطاسات، ما لقيتش ديال الروابع، ما لقيتش فيهم الرابعة. المهم غادي نعمرو ان شاء الله على بركة الله. ايه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله، اللهم صل وسلم على رسول الحبيب. هانتوما دابا غنبدا بالكيلو. المهم غنبدا نعبر دابا الكيلو بوحدو، نص كيلو بوحدو، واللي بغات الرابعة راه غنعبرها لها من هاد الطاسات. انا ما عنديش مشكل وغنديهم للحانوت ان شاء الله. الله اكبر. وراه داو من عندي الناس وعجبهم. ودابا راه هنا الناس اللي موصيين غيجيو يديو السمن ديالهم النيت، باقي ما وصلش كيلو، مازال ما وصلش كيلو. غيجيو الناس غيديو السمن من عندي اللي موصيني. المهم غنعبرهم كاملين وغنرجع معاكم ان شاء الله. باقي ما وصلش. انا راه ريحته كتحمقني، انا الريحة ديال السمن، انا ريحه السمن كنموت عليها. انا الا ما كانش السمن في الدار راه ما كاين والو. بحال هكا صافي صافي صافي. هنا شحال نص كيلو؟ باقي ما وصلش نص كيلو. مزيان كنسول. المهم غنعمر نص كيلو ونعمر الكيلو. باقي ما وصلش نص كيلو. دعاء شربي الماء. صافي انتم المشاهدين ما كاينش بحال الحاجة الطبيعية، الحاجة اللي تبارك الله. ولينا كناكلوا شي حاجة ماشي طبيعية. قسما بالله الا ما البارح، قسما بالله قسما بالله قسما بالله، وهاد العواشر الا ما البارح واحد عند العطار خدا النافع، عند العطار خدا رابعه ديال النافع، عبرها له دار له في الماكينة كيطحنها. قسما بالله يا خوتي ردوا بالكم من الناس اللي كيكونوا كيخدموا داكشي ديال ال commande، داكشي الكثير كثير كثير، ما كينقيو لا جنجلان، ما كينقيو نافع، ما كينقيو حبه الحلاوة، وما كاينش اللوز، وما كاينش شي حاجة اخرى. انا نقولها لكم البارح حضرت عليه، قسما بالله تحضرت عليه، قسما بالله تحضرت عليه. وراه هكا السمن، راه الناس كياخذوا السمن وكثير كيشدوه كيخلطوا الزبدة مع الزبدة وكيديروا. انا هذه 10 كيلو ودرت 10 اخرى، يعني تتكمل حتى هي ملحناها عاد درتها. انا هذه شاركت معكم غير الزبدة اللي كنت حطيت معكم في اليوتيوب، هي هذه ها هي كي خرجت تبارك الله. راه ما نقولش لكم كي دايرة، الله ريحتها كتحمقني انا ريحتها. هذه شاط ليا لقطتها من هنا. المهم كيلوات، وبعت من هاد السطر، بعت منه تبارك الله، وبعت منه. المهم كنترزقوا الله حلالا طيبا، حلالا طيبا، الحمد لله ربي حبيبي. ما كنبغيوش نديرو شي حاجة اللي يغضب علينا الله سبحانه وتعالى، شي حاجة ديال الغدر. شاركت معكم طريقتي السمن، شاركت معكم طريقتي لاي حاجة طبيعية باش عشنا، باش عيشونا والدينا. هذا الكيلو، هذا الكيلو، هذا نص كيلو، واللي بغات رابعه راه نعبرها ليها، واللي بغات رابعه نعبرها ليها، ما كاين حتى مشكل. المشاهدين ديالي انا هذا هو الطبيعي، يعني امراة صريحه، صريحه بزاف، حتى مع نفسي صارحه، ما نكذبش على نفسي وما نكذبش على راسي، انا فيا الصراحة ديالي. هانتوما المشاهدين خوتي، هذا هو السمر، ان شاء الله غندير الحانوت ونحطو اللي بغاة راه غنبيعو ليه. المهم شاركت معكم طريقتي ديال السمن وطريقتي كيفاش ملي ناض السمن ولات ريحته زينة. قسما بالله لما طيبت به، وحق الله العلي العظيم لما طيبت به جاني واعر واعر واعر. والمهم المشاهدين اللي بغات السمن ها هي داخل المغرب وخارج المغرب، انا السمن ها هو كلشي هتوف تال الزرع والصوف، كلشي هتوف تال الزرع والصوف. اللي عنده هادو في دارو راه عنده كلشي، عندك السمن الحار، عندك زيت البلدية، عندك الزرع، عندك العسل، هادو اربعة خصهم يكونوا في الدار، مهمين بزاف. الانسان اللي مريض، الانسان اللي عنده اي حاجة وطيبي به، زوينة الحاجة الطبيعية، كيجي الماكلة كلها كتجي زينة. وانتم اخوتي المشاهدين حطي النمرة، ما عنديش مشكل، حطي النمرة، اللي بغى يتواصل معنا يتواصل، واللي ما بغاش شغلو هذاك. المهم خوتي وخواتاتي كنشكركم بزاف على الفيديوهات، كنشكركم على المتابعة، على تشكروني صراحة، كنلقى commentaire زوين بكم نتوما طلع قناتي وبكم تهبط، طلعوها لي الله يرحم لكم الوالدين، لما طلعوا القناة ديالي تطلع وتزيد القدام، راه بيكم والبيت بيتكم والدار داركم والقناة قناتكم. السلام عليكم.